السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مساء الفل والياسمين لكل مشتركة وفية عندي في القناة. إن شاء الله يلقاكم الفيديو اليوم مشتركاتي الغاليات بصحة وعافية بإذن الله. اليوم كما راكم تشوفوا كانت آخر أو كان آخر يوم من 2022. بغيت ندي الأولاد، رحنا ال manège لعبوا كما راكم تشوفوا، حوسوا، فوتنا نهار شباب وروعه، و même الجو كان فيه رائع. اديناهم قلت لكم لل manège باش حوسوا، رحت انا وخالتهم وبنات خالاتهم. هذه déjà سناء راهي مع بنت خالتها يتمشى، وراح نوري لكم الالعاب اللي لعبت فيهم. ان شاء الله تدخل علينا السنة الجديدة بالصحة والهنا، ان شاء الله ربي يحقق لنا كامل واش نتمناو فيها باذن الله. شوفوا شوية انا راني عيانه حتى خلاص، parce que déjà لهنا دخلنا للدار في الليل، زدنا صافي كملنا la journée كامل تقريبا برا، برك الحشا شرينا بيتزا وتعشيناها في الدار. صافي كنت مديسيديا بلي هذا النهار ماني راح ندير فيه حتى شي حاجة à part رميت شوية غدا في النهار، تغدينا من بعد الغدا جوه الوحدة رحنا لل manège وما دخلناش قلت لكم حتى لليل للدار. دوك من بعد غير دخلت درت المونتاج للفيديو وطلعته لكم باش يكون في اخر نهار من 2022 قبل ما تدخل قلت لكم علينا 2023. ان شاء الله قلت لكم ربي يحقق لكم كامل واش تتمناو في هذه السنة بإذن الله. صافي كل عام وخير، وإن شاء الله هذا العام يكون فيه الخير ياسر بإذن الله. شوفوا لهنا قلت لكم لعبت في بزاف ألعاب هي وخاوتها، mais هي صافي مضاريه نطلعها لكم على ذيك صورتها لكم، même هي حتى والفت تصور لكم، parce que قلت لكم كي خرجنا هذه الخرجه خطره وتلعب لعبه ولا تتمشى ولا تقولي ماما صوريني باش يشوفوني المشتركات تاوعك، وانتم طبعا راكم والفتوها. des fois نديرها لكم في les robes kabyles، des fois نوري لكم فيها في صاله، des fois صافي خطره ونطلعها لكم. ان شاء الله ربي يحفظها لي ويحفظ لي كامل الاولاد، وان شاء الله انتم ثاني يبارك لكم في الاولاد تاعكم. قلت لكم في هذا النهار ما رحتش خدمت، بغيت ثاني نفوتو مع الاولاد مداريه في الحق السبت نخدم، mais كي كان قلت لكم اخر نهار ديسيديت باش نخرج انا والاولاد ومنها يحوسوا، و même انا بغيت نريح شوية قلت لكم من الخدمة وما رحتش خدمت وخرجت انا وياهم. شوفوا لهنا قلت لكم تقريبا لعبت كامل الالعاب، كاين بعضها اللي ما لعبتهمش parce que كانوا خاسرين ولا ثاني ما تقدر لهمش، mais الالعاب اللي قدرت او تاع الاولاد الصغار كامل تقريبا لعبت فيهم، à part زوج اللي شوية هذاك القطار الخوف، parce que vraiment انا لعبت فيه خطره عفوا، mais حاجة كما نقولوا واعرة بزاف. انا خطره برك وقريب ما عمري خرجت وبديت نضبح وحالتي حاله، وقلت لهم راح تكون اول مرة واخر مرة. هذا هو شوفوا نحكوا عليه حتى جا لهنا. المهم كامل الاولاد لعبوا فيه، mais قلت لكم انا لعبت فيه خطره، mais كانت اول مرة واخر مرة ان شاء الله، parce que قلت لكم اللي تخاف وديك ما تقدرش تلعب فيه. شوفوا والله لا vraiment يخوف، صافي ماهوش حاجة اللي سهلة، صافي اللي عندها قوة احتمال اللي وعندها هكا قوة صبر اللي تقدر تلعب فيه. و même هذه كانت صافي اول مرة لعبت فيها سناء، لهنا راهم كامل داخلين كي اولادي كي اولاد اختي راهم لهنا كامل يلعبوا، صافي يركبوا زوج زوج في الوحدة. ثاني سناء قلت لكم كانت اول مرة لعبتها. المهم بغيت نطلع ليكم بهذا الفيديو القصير اللي كان اخر نهار من 2022. بغيت نوري لكم الخرجه نتاعي انا والاولاد، بغيت تشوفوا سناء. كيفاش فوتت اخر نهار. ان شاء الله تدخل علينا السنة الجديدة باذن الله بالصحة والهنا. ان شاء الله ربي كامل اللي متمنيه حاجة ربي يحققها لها باذن الله. ان شاء الله ربي يبارك لنا في الاولاد، ان شاء الله نشوفوهم في واش متمنينهم باذن الله. شوفوا لهنا سناء كيفاش راهي فرحانة من قلبها، parce que كانت متمنيه هذه الخرجه باش تخرجها لل manège. ان شاء الله نكون فرحتهم. ان شاء الله نتوما ثاني كما نقولوا راكم تستفادوا من الفيديوهات اللي راني نقدمهم لكم. ان شاء الله كما غدوه راح يكون اول فيديو من 2023، وان شاء الله راح يكون موديل راح يعجبكم وراح تستفادوا منه باذن الله. سلام.